بسم الله الرحمن الرحيم. عندي البارت الثاني. حاخذ بيه المانجمنت اللي هي السيطرة على الحالة زين او علاجها. non drug measures. non drug measures راح اخذ الديمولسنس او اللوزنجز اللي هي حبوب المص مثل ما معروف عنها. شو تسوي هنا؟ reduce الكف، تقلل القحة زين عن طريق شنو؟ انه اهدئ الاريتيشن اللي يصير بالحنجرة بالثروت. زين الديمولسنت يعني بتعريف يقدر يحتويها زين انه هي عبارة عن شنو؟ حبوب مص. اوكي، تحتوي على ingredients مكونات او مواد مثل الهاني العسل او الليمون او الجليسيرول. زين هذني الثلاث مكونات عادة ما تحتويها هاي اللوزنجز. شنو تسوي هنا؟ تسوي لك مثل الكوت، مثل هيك، مثل الغلاف زين على الفارنكس اللي هو البلعوم وجوا بالحنجرة وهاي التفاصيل. زين شنو التأثير اللي تسوي؟ أول شي تسوي لك سوذنج للإنفلاميشن، بيها تأثير يعني ملطف، ترطب المنطقة زين، وتقلل لك الاريتيشن اللي هو التحسس زين او التهيج اللي يصير بهاي المنطقة. فهي ما راح تمنع الكف، لا هي راح تمنع السبب اللي يصير من وراء الكف. زين تقدر تعالج دي البرودكتيف والنون برودكتيف كف، يعني سواء القحة اذا كانت بيها بلغم او تكون ناشفة. زين تكون هارملس، ما بيها فد تأثير ضار لان كلها مواد طبيعية، ما بيها فد شي يعني. زين رخيصة في متناول اليد، تشيب. زين useful placebo effect، يعني البيشنت من ياخذها يعني هو ماخذ له حبوب ماص وهاي، فيعني شنو يعني تأثيرها؟ مثل انه تعطيك تأثير بدون تأثير، يعني تاخذ شي يتهيألك انه هو حيعالجك فيعالجك. زين المهم can be used for any type of cough مثل ما ذكرنا. طبعا تكون safe in children, safe for pregnant women، ما بيها فد مواد يعني كيميائية ضارة. هسه اني انطيها لعامة الناس، كلش طبيعي الموضوع، هي over the counter لان هي harmless. زين لكن الاطفال اللي عمرهم جو 3 سنين ما ينطوهم اياه. ليش؟ لان يخافون انه يختنقون، يبلعوها ويختنقون، choking. زين الشغلة الأخيرة، إذا أنت نطيتها صرفتها فأنت تصرفها 3 إلى 4 مرات باليوم. زين البيشنت عادة اللي عنده قحة، وهذا الشيء كلش مفيد صراحة، أنا مجربه يعني، إنه يزيد الفلويد انتيك، يعني سوائل بدرجة حرارة الجسم يشربها، يكثر سوائل ترطب الثروت، ترطب الفرنكس زين، واللارنكس همات الحنجرة زين، كلها هاي ترطبها حتى شنو؟ حتى تقلل من التحسس او الاريتيشن. زين هنا prescription medications او over the counter drugs. هسه عندك الادوية وصلنا، دا يقول لك انه بمعنى انه الكف هنا مو شرط الا انت تستخدم الادوية حتى توقفها. زين يعني مو فد شي ضروري. اوكي يعني تاخذها مثل ما قلنا فترة وتنتهي، لكن اكو بعض البيشنت find them helpful، يعني تشوفها انه هي فد شي مفيد ولازم تاخذ دواء حتى توقف القحة. هاي من الشغلة مو كلش مهمة. هذا الباراجراف دا يقول لك انه هنا انت من تستخدم كاف بريبريشن. زين هو حقيقة الصراحة يكون حاوي على شوجر حتى بس يضيع لك الطعم الان بليزنت تيست. زين ف اللي عنده مثلا دايبيتز زين يعني ما يفضل الشوجر لانه حيسوي له ارتفاع بنسبة السكر بالدم، فيقول لك اريد شوجر فري كاف ميديكيشن. زين او يقول لك انه اكو كاستمرز زين يفضلون انه تكون الدواء مالتهم خالي من الشوجر حتى الهم او الاطفالهم الى اخره. فعندك هنا هاي البرودكتس زين مدري تطور الصناعات زين يصير عندك هواية كف برودكتس او كف بريبريشنز تكون فري فروم شوجر. زين نجي هسه الى اول المجاميع اللي هي الانتي توسيفز او الكاف سبريسنس. طبعا هاي المجموعة زين بيها 3 ادوية، الكوداين والفولكودين والديكستروميثورفان. هاي ال3 ادوية تستخدم كلها للدراي كف، تستخدم كلها للدراي كف. طبعا هنا كلهم هذين ال3 يكونون شنو؟ effective اي فعالة في علاج الدراي كف. الديكستروميثورفان والفولكودين هنا يقول لك انه عندها lower risk of constipation، يعني
اقل من الكوداين انه تسوي constipation او الامساك. زين ايضا اقل عرضة انه تسوي لك شنو dependence او ادمان. in addition عندك الفلكودين والكوداين هنا تسوي لك دراونس نعاس او دوخة تسطرك يعني. زين بينما الديكستروميثورفان هو non sedating in most people. فمجرد هنا مقارنات امور حفظية ما بها شيء. نجي هسه الى اول واحد اللي هو الكوداين. منظمة الدواء والغذاء حذرت انه اي كاف preparation يحتوي على كوداين is counterindicated in children younger than 18 years of age. يعني اي patient عمره 18 سنة وجوه ممنوع عليه اي medication يحتوي على الكوداين. زين شنو السايد افكت اللي ممكن يسوي لك اياه هاي الدراج؟ حتى بالاوفر ذا كاونتر دوزز او الثيرابيوتيك دوزز الجرعات العلاجيه ممكن يسوي لك كونستيبيشن. قلنا يوقف الاميون ريسبتور فيقلل البارستالسيس ويساعد او يزيد من امتصاص الماء بحيث تطلع الكتله مال الفيسز مور ريجيد. زين بالهاي دوزز ممكن يسوي لك ريسبيراتوري ديبريشن لان يوقف الريسبيراتوري سنترز بالدماغ. زين فبالتالي هي best avoided in patient اللي عندهم impairment respiratory function اللي هم جماعة الأزمة. شو دا يقول لك هنا؟ طبعا هالأدوية توقف القحة زين عن طريق تسوي بلوكينج الكف سنترز الموجودة بالدماغ زين بالبرين ستيم تحديدا. فهاي الأدوية يقول لك بالجرعات العالية ممكن تسوي خلل بعملية التنفس. فالبيشنت اللي عنده أزمة واللي عنده خلل بالجهاز التنفسي من الأفضل إنه يتجنب هاي الأدوية. ده يقول لك بالحياة العملية يعني أثناء تواجدك بالصيدلية هاي الأمور ما يأخذوها بعين الاعتبار. نادرا ما يأخذوها بالأحرى بعين الاعتبار. ليش؟ لأن هي يعني نادرا ما تسوي لك هاي مثلا respiratory depression، نادرا ما تسوي لك respiratory depression. فبالتالي هاي السالفة ما تقلل الاستخدام مالته. زين بس ارجع واقول لك من الافضل انه انت تاخذ السيف سايد زين وما تصرف هاي الادوية البيشنت عنده ازمة. زين مو ضروري يعني. من الملاحظات المهمة جدا الكوداين من الادوية اللي تسوي لك ادمان. زين فالبيشنت ممكن يستخدمها بصورة خاطئة او يتعود عليها. فانت لازم تكون شنو حذر بصرف هيج نوع من الادوية. نجي هسه على الديكستروميثورفان. زين دواء كلش فعال موجود بالصيدليات for the treatment of dry cough. ما يسوي لك sedation مثل الاخوان اللي فوق اللي هو الفولكودين والكوداين. زين السايد افكتس مالته كلش اقل. ما يسوي لك constipation، ما يسوي لك block للريسبيراتوري سنترز. زين ما يسوي لك abuse. تمام بس already استخدامه ممنوع ولازم انت تتجنبه للطفل اللي عمره اقل من 12 سنة. اذا كان اقل من 18 سنة بالنسبة للكوداين وصار اقل من 12 سنة بالنسبة للديكستروميثورفان. بالنسبة للجرعة ياخذ 10 الى 20 ملغرام كل 4 ساعات. زين ياخذ 10 الى 20 ملغرام كل 4 ساعات يعني بال 24 ساعة ياخذه 6 مرات باليوم. زين اما اذا سوى الجرعة 30 ملغرام فياخذه كل 6 الى 8 ساعات فراح يصير تقريبا 3 مرات باليوم. زين الماكسيمم دوز هي 120 ملغرام باليوم الواحد. لك حق تستهلك. دايفنهايدرامين طبعا احنا اخذناه اللي هو موجود بالالرمين sedating antihistamine. طبعا احنا قلنا انه sedating antihistamines تكون فعالة for the treatment of cough احسن من النون sedating وهذا هو الفولكودين. نجي هسه للمجموعة الثانية. احنا اخذنا الانتيتوسيفز. زين اخذنا بيها الفولكودين والديكستروميثورفان الكوداين وحطينا وياهم الدايفنهايدرامين as sedating antihistamine effective for the treatment of cough. زين نجي هسه الاكسبكتورنتس and mucolytics. expectorants تطرد طاردة للبلغم. الميوكولايتكس هي مذوبة للبلغم. تذوب البلغم وتسوي الكونسيستنسي مالته او قوامه زين اخف فتسهل عملية خروجه. زين عندي هنا 2 drugs over the counter من الاكسبكتورنتس والميوكولايتكس هو الجليسيريل
جلوكوليت المعروف بالجوافنسين، جليسيريل جلوكوليت العفو المعروف بالجوافنسين. طبعا يكون هو ال only FDA approved over the counter expectorant. الدوزز مالته للأدولتس تاخذ 200 إلى 400 ملغرام كل 4 ساعات، أي قلنا شقد 6 مرات باليوم. الماكسيمم دوز 2.4 غرام، ننتبه على الوحدات، هنا ملغرام هنا غرام. أما بالنسبة للتشيلدرن اللي هم من 6 إلى 12 سنة تقسم 200 وال 400 تصير من 100 إلى 200 وتقسم 2.4 جرام تصير 1.2 جرامز بير داي. زين. البروم هكسين الموجود بالسلفودين، زين، يعتبر ميوكولايتيك فعال treatment of respiratory disorders associated with productive cough. زين. الدوز مالته طبعا تنوخذ orally من 6 إلى 8 ملغرام 3 times daily. بالنسبة للadditional constituents مكونات إضافية يقول لك الثيوفيلين طبعا معروف as a bronchodilator. زين. available in OTC، بس يقول لك هنا من الأحسن إنه تتجنبه. ليش؟ لأن أنت من تجي تستخدمه ليش تستخدمه؟ البيشنت عنده shortness of breath. زين shortness of breath زين أو wheezing عنده، فهذني الأعراض اثنيناتهم ما تتطلب منك إنه تنطي ثيوفيلين وتسوي له برونكو دايليشن، لا أنت تتطلب منك هاي الأعراض إنه تسوي له ريفيرال، إحنا أخذناها سابقا. زين. بالإضافة لذلك الثيوفيلين عنده ميزة مو خوش، ميزة إنه يكون عنده narrow therapeutic window، يعني أنت زيادة بالجرعة عن الجرعة الثيرابيوتيك بسيطة كلش ممكن توصلك إلى توكسيسيتي، فالأفضل إنه تتجنب الثيوفيلين. زين. عندنا أنا السيمباثومايميتكس وأخذناها طبعا بالمحاضرة السابقة، سيدوفيدرين، فينولفرين، استخدمها للكف والكولد ريميديز، يعني ضمن علاجات الكف والكولد. زين. تأثيرها هم تعطي تأثير برونكو دايليتر، تشتغل على البيتا 2 الموجودة باللانج. زين. عندها ديكونجستنت اكشن مثل ما ذكرنا بالمحاضرة السابقة، useful in patient زين blocked nose خشمهم مسدود حتى يقللهم الاحتقان، او اللي عندهم كف. زين. سو برونكو دايليشن يتوسع المجرى التنفسي يقلل من الكف ويعالج لك ضيق التنفس اللي عندك. بس كان طبعا ممكن يزيد لك البلد بريشر، ممكن يسوي ستيميليشن للهارت، ممكن يسوي لك altering diabetic control لانه يروح على قلنا البيتا 2 الموجودة بالليفر ويحول الجلايكوجين الى جلوكوز. زين. فبالتالي هو should not recommended for patient اللي عندهم coronary artery disease، اللي عندهم angina، اللي عندهم MI myocardial infarction. انت مثل ما قلنا تشتغل على البيتا 1 وتسوي increase بالهارت بيت، تسوي اجهاد كأنما على عضلة القلب، وعضلة القلب اصلا تعبانة منتهية. ايضا اللي patient اللي عنده hypertension هي already راح تزيد ضغط الدم، هو عنده زيادة ضغط الدم. زين. diabetes mellitus لان تزيد نسبة السكر، واللي عنده hyperthyroidism البيشنت اللي عنده elevated levels of thyroid hormone. زين. يزيد الادرينو receptors sensitivity، يزيد الحساسية مال الريسبترز مال السيمباثيك نيرفس سيستم. زين. فبالتالي تنطيك زيادة بالeffectiveness مال السيمباثيك نيرفس سيستم اللي هي مثلا زيادة ضربات القلب. زين. ارتفاع ضغط الدم، زيادة بإفراز السكر، كل هاي أعراض مو زينة. سولفنا على السيمباثومايميتكس، قلنا سيدوفيدرين، فينولفرين، عرفنا تأثيرها، تنطيك برونكو دايليشن افكت، تشتغل على البيتا 2 مثل ما ذكرنا، وأيضا تنطيك ديكونجستنت اكشن، تشتغل على الفا 1. زين. مثل ما سولفنا انه هي تزيد لك الضغط، تزيد لك دقات القلب، تروح تزيد لك نسبة السكر الى اخره من التفاصيل، فاني اتجنبها للبيشنتس اللي عندهم مشاكل بالقلب، ارتفاع ضغط الدم، او اللي عندهم دايابيتس ميليتس، واخيرا عندهم هايبرثايرويدزم. بالنسبة للسيداتينج انتي هيستامينز، عندك الدايفنهيدرامين، كلورامفينرامين. زين. نيفسندين عادة تستخدم ممكن أو تنضاف ويا الأنتيتوسيفز in combination. زين.
combination with expectorant is illogical. المهم they are effective in dry cough، تكون فعالة بالدراي كاف. السيداتينج انتي هيستامينز. زين، يعني هي قلنا فعالة بالكاف يا نوع من الكاف بالدراي كاف. زين، ممكن تجي in combination ويا الانتي توسيفز. عندها ممكن تسوي لك دراونس اللي هي sedating antihistamines، وعندها قلنا anticholinergic side effects مثل قلنا الدراي ماوث، قلنا urinary retention، constipation، blurred vision. زين، فما ياخذها ابو الجلوكوما هياتها، فما ياخذها ابو البروستيت هايبرتروفي مثل ما قلنا، يعني هي اصلا حتسوي لك ريتنشن. هو البيشنت هذا عنده تضخم بغدة البروستات، فراح يضيق مجرى الادرار فيزيد على الوضع سوءا. زين، non-sedating antihistamine less effective، non-sedating less effective for cough، اصلا بفعالة. زين، فيفضل استخدام sedating antihistamines. بالنسبة هنا الموضوع الأخير راح أخذ الريستركشن اللي هي موانع طبعا استخدام الأطفال لأدوية الكاف. فده يقول لك أي طفل عمره أقل من 6 سنوات لازم ما يستخدم أي over the counter cold أو كاف preparation أو medicine يحتوي على listed أو following ingredients اللي هن أولا برومفينرامين، كلورفينرامين، دايفنهيدرامين، دوكسيلامين، بروميثازين، تراي بروليدين، هذني كلهن ذكرناهن انتي هيستامينز. ديكستروميثورفان، فولكودين تونا حكينا عنها، هذني شنو كاف سبريسنتس. جوافنسين اللي هو الاكسبكتورنت سولفنا عليه الوحيد اوفر ذا كاونتر، ما يستخدم الاطفال عمرهم 6 سنين وجوه. والديكونجستشنز تونا سولفنا عليها الفينولفرين، سيدوافيدرين، افيدرين، اوكزيميتازولين، زايلوميتازولين، كلهم ذني اي دواء يستخدم لعلاج الكولد او الكف ما يحتوي على هاي المواد ما يستخدم لأي طفل عمره اقل من 6 سنين. زين، يقول لك هنا انه انت احسن شيء تسوي للاطفال اللي عندهم كف بهذا العمر او بهذا الرينج من العمر، زين، انه تنطي سوائل. اذا قحته تحسسية تبعده عن مصدر التحسس، تحاول قدر الامكان ما تعرضه الى جو او هواء بارد. زين، اذا عنده فيفر او بين تنطيه باراسيتامول او ايبوبروفين. زين، تستخدم له السلاين دروبز اللي ذكرناها بالمحاضرة السابقة. حتى شنو تسوي؟ حتى تعطي سوذنج افكت او تنطي تأثير مرطب زين للبطانة وتخفف الانفلاميشن شوية، حتى تفتح له الخشم مالته اذا هو مسدود. زين، سمبل كاف ميكستشر تحتوي على فد مواد ديمولسنس مثل الجليسرين. زين، ممكن همات تكون آمنة إله، تنطيني سوذنج افكت للثروت. زين، بالتالي تقلل الاريتيشن، ممكن تقلل انه الكف. زين، التشايلد اوفر ذا ايج اوف 1 انت ممكن تستخدم له شنو؟ warm drink with lemon and honey، كلش يكون فعال حتى يهدئ القحة. زين، وانت بالتالي بالنهاية انت يعني نحاول الطفل اللي عمره قلنا 6 سنين وجوا ما ننطي الكاف preparations اللي تحتوي على following ingredients اللي سولفنا عليها. زين، شنو التصرف اللي اسوي؟ ممكن انت تحسن الريسبيريشن مالته، تهوي المكان، تبعد عن مصدر التحسس اذا كانت قحة تحسسية مثلا الهواء البارد، الاتربة، هاي التفاصيل. زين، تزيد له سوائل يا ريت له سوائل دافية مثلا. اذا عنده سخونة تنطيه باراسيتامول، تنطيه ايبوبروفين بالجرعات العلاجية لعمره. زين، تنطيه سلاين دروبز تفتح له خشمه، او اذا عنده احتقان ممكن تهدئ الاحتقان، عندها سوذنج افكت رهيب. اذا هيك كلش قحته قوية ممكن تنطيه اما كاف بريباريشنز تحتوي على جليسرين. زين، تنطي ديمولسنت او سوذنج افكت للثروت، او تنطي يعني جلاس بليمون اند هاني يكون دافي شوية. زين، راح يحسن حالته. هنا وصلنا لنهاية المحاضرة وشكرا.